صباح الخير او مساء الخير حسب توقيت مشاهدتك للفيديو. احنا اتعلمنا ازاي نصمم قواعد من خامة البي في سي قبل كده وعملنا عليها فيديوهين. القواعد دي معانا من الخشب ودي ممتازة جدا، لكن هنا مش انا اللي عامل القواعد دي، لا ده صديق ليا وحد مبدع جدا وبرضه في مجال البي في سي موجود معانا، وان شاء الله كلنا هنستفاد منه. والفيديو ده يعتبر اول فيديو دعم موجود على القناة لفيديوهات اخرى او لقنوات اخرى، وهو الصراحة يستحق. انسان مبدع ومجتهد وانقذني. انا كنت داخل معرض صغير ومش هلحق اعمل كل القواعد لكل القطع اللي موجودة عندي، فطلبت منه يعمل لي قواعد خشب وعملها بأقل أدوات، وطبعا يستحق الدعم مننا كلنا. الفيديو ده هيكون أول فيديو دعم بإذن الله موجود على القناة، ومش هيكون آخر فيديو. رابط القناة الخاصة بصديقي صاحب قناة صانع موجود تحت في الوصف، أتمنى تدخلوا تشتركوا وتشجعوه. طبعا شغال هو في خامة البي في سي زينا وهتستفادوا منه بإذن الله.